لفتة كريمة منكم، يعطيكم الصحة الناس الكل. وهذه بطبيعتنا احنا، هذه واجبنا، اما بتزيدنا كان اصرار على الخدمة. تعرفوا الخدمة الجبارة ان شاء الله، احنا ممثلين وزارة الداخلية في منطقة الكاف لهنا وفي اقليم الكاف قاعدين نخدموا، وان شاء الله نزيدوا على les gestes هذوما اللي تعملوهم لنا باش نزيدوا نخدموا، منها تامينكم انتم سواء في المقر لهنا ولا تامين المواطنين وعائلاتكم من برا، وان شاء الله ربي يوفقنا ان شاء الله الناس الكل. ان شاء الله موفقين، ان شاء الله موفقين. احنا هي معناها عربون محبة وفاء وحركه رمزية من اذاعة الكاف ومن ابناء اذاعة الكاف، والحركة اللي تجاوزنا بالحقيقة اللي تمثل كل ابناء مؤسسة الاذاعة التونسية، حبيناها لفته منا. احنا نترحم على شهداء تونس الكل، ونترحم على شهداء السلك الامني وايضا الجيش الوطني، وهي معناها حركة رمزية بسيطة حبينا نقولوا احنا معاكم، وان شاء الله ربي تحمي تونس. ان شاء الله يعطيكم الصحة. يعطيكم الصحة. ربي يفضلك، ربي يبارك لك، وربي معاكم ان شاء الله. يعيشك الصحة. السلام عليكم.